أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على